السلام عليكم المشاهدين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحه؟ تعيدوا، مبروك عيدكم، تعيدوا تعاودوا تعيدوا الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. واللي تمنيتو وليداتكم، اللي عنده الوليدات الله ينجحهم له ويصلحهم له، واللي ما عندوش الله يرزقو، واللي عنده الوالدين ديالو الله يخليهم له، واللي مريض الله يشافيه ويعافيه. كان هذا الفطور ديالنا خوتي، فاطمة انا كتكب اتاي معاكم، فطور عائلي، واخا كاين نص ناقص ولكن معليش الحمد لله. هذا كيعمر هذا البلاصة، هذا يا ولدي خالتو كتكب اتاي. اخوتي هذا الفيديو فوقاش ما تحط قبلوا عليه وتفرجوا عليه. المهم المشاركة شاركت فيه الفطور ودرت فيه، شاركنا فيه الفطور والغداء مع الويفي شوية ضعيف. المهم فوقاش ما نزلناه هو هذاك. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، ما ننساش البصيمه. هادو ولاد خاي هنايا، ولاد خاي ولد خالتم، هما جاو عيدوا علينا، عطيهم الرضا. ايوا اختي وليداتها وانا وليداتي، تا راجلي مسكين في الخدمة، عاود راجل اختي غيمشي وراجلي غيجي في الليل. ايوا هذه هي الدنيا خوتي، الوقت الزمن هو هذا، ما كيرحمهمش، خدمة الخدمة ما يخطيو حتى نهار. الا كان عندهم شي نهار ديالهم كيعطيو نهار في السيمانة ال congé وصافي. وانا هنا خوتي، انا دابا هنا جالسة، دعيو معايا بالصحيحه والسلامة، المهم فكني ربي على خير. دعاو قالك الغايب مستجيبين. كنشكركم بزاف. انا راجل اختي، علاش اخوتي حيدت الصوت؟ راجل اختي صوناو عليه كيهضروا معاه في التليفون العائلة، راكم كتعرفوا بنادم التليفون ضروري كيكون عائلة كيهضروا. انا خوتي كيفاش هذا جبنا الطبلة من وسط الصاله وحطيناها هنايا، عاد نردو كلها في البليصه ديالو. اختي مسكينه ما دارت بو حلوة معها، كانت بنتها عاد مشات وداكشي بقات فشلانه. ايوا درت انا اللي كتب الله، عاوتاني الجاره ديالها الله يكثر خيرها ويخلف عليها تتعيدت معنا. كنوريكم اخوتي المسمن ديالي، ولا درتو في الزوج الليل، درت منه الملاوي ومسمن. هذا السفه اللي راه تبخر ديال الحليوات. المهم اللي كتب الله الخير موجود الحمد لله، واخا ما دارتش تبارك الله الدار تعمرت عليها بالخير. الصديقة ديالها حتى هي جابت، صديقتي وصديقتها حتى هي جابت مع الوالدة ديالها خوتها في الغربة، عيدت معنا مسكينه، فطرت معنا، عاود عيطنا لها تغدات معنا. هادي فاطمة دارت الدجاج، نصبت المرقه، وانا درت السفه. ايوا تعاوننا خوتي مع بعضيتنا، نتوما هما اللي الخير. المهم مشاركة، ما نساوش اخوتي كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وبصيمه و abonner. حيدوه اخوتي ودوروا عاودوه باش يبقى يطلع لنا، والله الا باش يزيد المشاهدة. السوايع اخوتي كيطيحون الا ما كملتوش الفيديو، السوايع كيبقاو يطيحوا. كنسلم على صحاب القنوات كاملين اللي كيسولوا عليا عند فاطمة اختي، كنشكركم كاملين اخوتي، بالخوت بالاخوات. المهم اللي كيسول علينا يسول عليه الخير، اللي كيتبعنا واللي ما كيتبعش، المهم كلشي كنسلم عليكم اخوتي، كنشكركم بزاف. ودعيدوا بالصحيحه والسلامة وطول العمر ان شاء الله، ولا من عاش. الله يخلي لكم عائلتكم والديكم وليداتكم، واللي واقف على الزواج الله يسهل عليه، ولا واقف على شي خدمة الله يعاونو ويسهل عليه. ايوا انا فاطمة اختي دايرة هاد الفواطه، كتقول لكم كتقول لي كيف جات، انا شوف درت الفواطه ونخدم الشغل. ايوا قلت اش غادي نعمل، انا كنقلب الدجاج على صدرو باش كيطيبوا. ايوا المهم مشاركة الغدا وصافي اخوتي العيد. دابا كل مغربية عندها هاد الطبيله وعندها هاد الغدا هذا، كاين اللي كيدير كسكسو، كاين اللي كيدير السفه، كاين اللي كيدير الرفيسه، كلهم كيدير في نهار العيد. حنا فضلنا درنا الدجاج ودرنا السفه. اخوتي انا نوريكم كيفاش كاس الكوزينة في الاول كيفاش في التالي، ما تخافوش ما نخبى عليكم والو، والله العظيم حتى الكواليس نوريهم لكم. شوف اخوتي ها الكوزينة مضروبة. ايوا عاود نوريكم من بعد، نوريكم غير الحاجة النقية، الحاجة الواجهة، ضروري نوريكم الحاجة ما نخبيو عليكم حتى شي حاجة. دابا ولينا عائلة تبارك الله، ولينا كنشاركوا اي حاجة مع بعضياتنا. وكان هاد الفيديو خوتي المبتدئات اللي انا ما درتش معكم، المهم درت فيها كاس الزيتون وتبلتها مزيان ودرتها تبخرت 20 دقيقة، عاود حيدتها درت عليها ها هما القشع اخوتي الكوزينة رجعت يا سلام تبارك الله، كلشي رجع مغسول، كلشي هو هذاك. هادو الدجاج اخوتي حمرتهم في الطيمه في الفران، كدير لهم الهريسه والزبده والسوجه، كيتحمروا كيجيو كيحمقوا. ايوا هنا التغميره، كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر وتابعونا خوتكم. ضروري خصني تجي التغميره واقفة. تبقى الزيت تجي هي هذيك معقودة. ايوا نتوما هما اللي خير اخوتي. المهم شاركوا النهار ديالنا معاكم. يلا تابعونا على الفيديو ديالنا وعلى غدانا. ايوا هي الحادقه نعيمه اختي كتصاوب لنا السفه. واخا خوتي ما عندناش، المهم ما نوقفوش هنا، واخا ما عندناش الزبيب ما عندناش، المهم اللي كتب الله حنا. والله الا نسيت اخوتي كما جبتي هي الزيتون واللوز، نسيت داكشي. كنمشي للخزين وكنرجع و معليش اللي قسم الله بنادم اللي عندنا نكتبوا ما نوقفوش هنا خوتي. هذا هو الطبيصل ديالنا خوتي، عرفت الطبيصل ديال الدجاج صافي. كيلو تبارك الله، شو شحال عطاني، ها الخير والبركة تبارك الله. كيلو والله اخوتي، انت كيلو الغطر تبارك الله كبير، كيبان في صغيور. كاميرا كتبي التليفون ما كيعطيش الحق للحاجة التصوير. هيا خوتي السفه ديالنا، نتوما هما لي الخير تبارك الله، غزاله كتجي ما شاء الله. حيت دابا سخونة درت عليها السكر بدا يذوب، واخا ناقص الزبيب وناقص داكشي معليش، ما كنوقفوش هنا، اي حاجة كنكتفيو بها. نتوما هما لي الخير وشكرا لكم بزاف. خوتي عاود جارة اختي جابت المناضه، جابت الصباح متقله، دابا جات متقله، كثر خيرها خلف عليها. ايوا هي مسكينه يماها في الغربة، هي هنا بوحدها، عاود حنا بوحدنا وتجمعات معانا. 25 اخوتي راه اختي مرقات شوية، راه ماشي خلاتها قاصحة بزاف. اخوتي راه بنادم كيعجبهم التغميره، كتعجبهم ولادي التغميره ديالي. صور لي حتى حاجة، المرقه خير ربي شوية ماشي بزاف قاصحة. ولادي كيعجبهم التغميره اخوتي. زويتنات تبارك الله، صلاح النبي كيجيو غزالين ما شاء الله، مع الزبدة الحراء دير في الفران.